تعريفا موجزا بالشيخ مسيح الزمن الشهاجافوري والشيخ خليل الرحمن السهارنفوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أقام من عباده رجالا صادقين يحملون لواء العلم والدعوة ويحيون به من درس من معالم السنن ويصلون به ماضي الأمة بحاضرها المجيد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المعلم الأول والرائد الأكمل وعلى آله وصحبه أجمعين. أساتذتي الكرام وإخوتي في الله، أريد أن أقدم إليكم كلمات عديدة حول ترجمة الشيخين العظيمين النبيلين مؤسسي ندوة العلماء فضيلة الشيخين مسيح الزمن خان الشهاجافوري والسيد خليل الرحمن السهارنفوري رحمه الله. حين نقلب صفحات ندوة العلماء يسطع فيها اسم لامع بنور الإخلاص والعلم والزهد، إنه فضيلة الشيخ مسيح الزمن خان. وفي عام 95 و800 وألف حضر الاجتماع العام الثاني لندوة العلماء بلكنو، فاستقبل الاستقبال العلماء وعين عضوا في إدارة الندوة، ثم بعد استقالة مؤسسها محمد علي المنقيري في 19 يوليو عام 93 وألف اختير المسيح الزمن خان نائب رئيس ل3 سنوات، وفي عهده أصدرت مجلة الندوة من شهاجافور، فكانت نداء للفكر الإسلامي والأدب العربي في الهند. كانت فترة رئاسة فضيلة الشيخ مسيح الزمن خان وإن قصرت مدتها من أهم المراحل في تاريخ ندوة العلماء، إذ تولى زمامها في وقت كانت فيه الندوة تعاني اختلافا داخليا واضطرابا بين العاملين، فكان قبوله لهذه المسؤولية في تلك الظروف العصيبة برهانا ساطعا على إخلاصه ووفائه وتفانيه في خدمة الدين والعلم والدعوة. يقول العلامة سيد سليمان الندوي رحمه الله: تميزت فترة رئاستي بأنها خلت من الخلاف والاضطراب وسادها السكون والاتحاد، وتمت فيها أعمال إصلاحية وبناهم في هدوء وثابت. وفي عهده انعقد مؤتمر مدراس في شوال سنة 13 و300 وألف من الهجرة، ووضع فيه النظام التعليمي للندوة على أسس متفق عليها بين كبار علمائها، كما صدر في أيامه المجلة العلمية الشهيرة الندوة بإشراف الشيخين الشبلي النعماني ومحمد الشرواني من مدينة شهاجافور، فكان صوتا للعلم والفكر الندوي. وبذلك أمكن القول إن ندوة العلماء في عهده سارت على طريق النمو والاستقرار، واستعادت وحدتها وقوتها، فغدا عهده صفحة ناصعة في سجلها المضيء. وبعده جاء السيد خليل الرحمن السهارنفوري رحمه الله، تسلم رئاسة الندوة سنة 93 و800 وألف بعد رحيل مؤسسي الإمام العلامة السيد محمد علي المنقيري رحمه الله، فكانت تجشم هذه المسؤولية بثقة واعتماد. كانت الندوة آنذاك في مرحلة دقيقة من تاريخها، زيغ في الموارد، اختلاف في الآراء، وحاجة ماسة إلى قيادة تجمع ولا تفرق، فكان هو الرجل المناسب في المكان المناسب بهنكته وحكمته نظم شؤون التعليم وأعاد ترتيب المناهج، اهتم بتربية النشء تربية علمية خلقية، فصارت الندوة في عهده مثالا في الانسجام والنظام والإتقان، ولم يكن إداريا فحسب، بل كان عالما ربانيا زاهدا يعيش للعلم ويعمل لله، يرى في الندوة رسالة لا وظيفة، وفي خدمتها عبادة لا رياسة، استطاع خلال مدة قصيرة
أن يرسخ دعائم هذا الشرح المبارك الميمون، وأن يثبت للعالم أن ندوة العلماء ليست مجرد مدرسة بل فكر متجدد ومشروع إصلاح شامل للعلم والدعوة والمجتمع، تغمده الله رحمته وأسكنه فسيح جناته. أكتفي بهذه الكلمة.